كاين واحد الموضوع مهم بزاف باغي نحكي عليه، parce que كاين بزاف ناس راهي حاسبتها زعاقه. عندها même pas واحد السيمانة كنت نتمشى في ال quatrième périph، مورايا كانت كاينه ambulance وشاعل gyrophare، سما bien sûr عندها urgence. خويت la droite تاعي وخرت عليه، واللي قدامي تاني وخر normal، بصح يجي واحد الفاهم اللي كان قدامنا ما بغاش يوخر عليه، بالك واحد 3 4 minutes و l'ambulance موراه داير gyrophare والاخر ما بغاش يوخر، شاد في ال volant تاعه. واللي كنا حنا في la droite قعدنا نتقلوا باش هذاك اللي راه قدام l'ambulance يقد يجبد à droite ويخليها تفوت، والو ما بغاش يوخر، قعد لاصق. حتى قعدنا حنا اللي كنا في la droite شغل تقلنا كاع باش l'ambulance يبقى لها l'espace منا باش دوبليه à droite. اي انا خدمت لي في راسي، بغيت نفهم علاه هذاك السيد ما بغاش يوخر على l'ambulance. كي لحقت عنده لقيته انسان كال حداه، ايك شغل غير هكا متاقه. سقسيته قلت له ما شفتش بلي كان موراك؟ شغل زير على ال volant تاعه ودار عندي قال يقول لي ديروها بالعاني ديروها بالعاني، شغل هكا قاعد يفيبري. كيش frère ambulance يديروها بالعاني؟ هي عاود دار عندي مزير على ال volant تاعه خايفة يهرب، قال لي واه واه يديروها بالعاني باش يفوتوا بالخوف، قاعد يفيبري وحده تحسب نوكيا تاع بكري. صراحة والله ما لقيتش نجاوبه، رحت وخليته. والله نصيحة خوتي واي واحد راه يتفرج في هذا الفيديو، كي تشوف هاد السيارات ودايرين لك gyrophare وخر وما تحوش تفهم انت هو راه دايرها بالعاني ما دايرهاش بالعاني، انت دير الواجب تاعك ووخر، والله ما غادي تخسر حاجة. normalement غير نسمعوهم بعيد نوخروا لهم à droite و à gauche ونخلوا لهم الوسط خاوي. المهم ما تنسوش الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، دعوا خوتنا في فلسطين.